اليوم جينا بهاي المزرعة كل احنا، انا والشباب. تعالوا خل اشوفكم اول شيء صالة الالعاب الموجودة داخلها. هاي الفيشة، هاي صالة كاملة بيها سينما وفيشة وبليارد. بس شوفوا شوفوا شوفوا، بس خلينا نشوفهم السينما السينما. هسه وين حمزة يغطي؟ حمزة، تعال اطلع يا ودوك، تعال اطلع، مصلح تفتر علينا. والله هاي السينما، نقعد هنا نشوف لنا فيلم مثلا. اها. شغلنا ايه؟ تقعد تشوف هنا. لا، ما نقدر، الا سينما في الفيلا. الله، هذا مصطفى رايد الحبيب، يا بعد قلبي، فدوى رحت لك. شوفوا هنا، أنا ما صدق ال play هنا ما يشتغل صدق. اول اليوم شو راح اسوي بيكم انا؟ شاشة صغيرة واغلبكم. لا، نشوف شنو موجود داخل هاي الغرفه. الله، لعبتي جو اجواء البليارد، جو اجوائي. ها علاوي، كل اللاعب. والله البارحة غلبتكم كلكم تعرفون البليارد. شنو؟ لا، ما لعبنا انا وياك. حسين بابا. إيه، حسين تعال غلط. هاي شنو هنا؟ ها، تكرمون، الحمام هذا. هنا ملعب، واكو بعد هناك غرف النوم تكون والمدينة المائية والمسبح. ها، شنو شكو؟ ايش لقيت؟ ها؟ الغرفة عندكم بعد لازم VIP. حجزنا غرف، حجزنا، كل واحد اخذ له غرفة حجي. على المسبح، اطلالة حلوه. اطلع على المسبح. تعال حمزه، اطلع، خاف ما طالع بالسناب. اطلع اطلع اطلع. شلون شلون مصطفى؟ شلون والله؟ شنو هاي هنا؟ شنو موجود؟ هاي مغلقة للاسف، ما اعرف ليش. ليش مغلقة؟ اسباب خاصة مو؟ كان قالوا عود ضامنها هنا انا والولد. لا، ضامنكم هاي، تخبل. هاي؟ تفضل، هاي ثلاث غرف. هاي ثلاث غرف الله. شوف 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 شوف. هاي اليمنى. شوف، بعد. شوف. يمنى يمنى. انت ما يعني بعد انت متعود على ال off white. هذا الجاكوزي مو لو البانيو، المسبح بحر، شلون حلو. الله عمي، شنو عمي، دلال، ادللكم دلال. شوفوا، والله حلوة. شوفوا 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 شوفوا، نشوف بعد شنو هناك. هذا خو ما جا ورانا حمزة. حمزة هنا؟ شنو فهد؟ هلا برنس. الله الله. هذا مال برنس انا. بس حلوه، هواي غرف فيها. ايه، هذيك نفسها بالضبط بس مغلقه. ايه، شفت، انا اخذت لي غرفة على الاطلاله على المسبح حجي. يمكن مالتي الغرفة. لا، ماكو مالتك، ماكو مالتك. والبدل فرق. هذا المدينة المائية مال المزرعة، باعوا لها. وين هاي؟ شوفوا، هذا المسبح الاول واكو مسبح ثاني. والله عظيم. شوفوا. ما تتخيل الحجم. ولا اشوفكم، حلو، كلش حلو، مزرعة كلش كبيرة ما شاء الله. هنا قسم المشاوي، شوفوا، هذا قسم المشاوي، وهاي كلها غرف. هاي غير يعني غير مكان جينا، يعني المكان الثاني. يعني ما شاء الله المزرعة كلش كبيره. هاي الصاله، وهذا ميز الطعام، وهذا المطبخ هنا، وهاي غرف النوم. شوفوا، انا اختاريت هذيك الغرفة الاخيره. انا شوفوا، طلعتي على المسبح. هاي ما شاء الله، شوفوا شوف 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 شوفوا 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 الجمال مال غرفتي. بس هاي ايش عندك نايم هنا انت؟ انت ايش عندك نايم بغرفتي؟ ايش عندك نايم هنا؟ كيف؟ حتى حاط جنطتي هنا حبيبي. انا هاي الاطلاله مالتي منه. قوم اطلع، قوم قوم. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ والقرآن اقفلها عليك واطلع اخذ المفاتيح. هاي غرفتي حبيبي. انا ما انا العب دومنا، قوم. مكان نعسانه انام، روح. مرتضى، تدري شنو؟ انا ما احب انام اذا مو طلع عليه. بالظهر.